هو يجي محرم وصاح هيهات من الذلة. يقول لك ليش ما تسكتون؟ صدق والله الحسين لما قال هيات من الذلة فعلها ابو علي. شنو فعلها؟ شاف يزيد فد واحد سادي متمرد ماد ايده على المال العام والخاص، قال له مثلي لا يبايع مثلي، خلص هذا انحسم الموضوع. زين انت عايش في وسط الذلة، لا ماء لا كهرباء لا خدمات لا مستشفيات لا مراكز لا دنيا. هاي الطرقات هاي الخارجية ايش قد اخذت ارواح الناس؟ ايش قد؟ منو مين اليوم ما عنده ابن عم ابن خال اقرباء بهذا الطريق الخارجي مال كل المحافظات؟ اذا مو ميت فهو معوق. عدد لي اياهم ايش قد؟ بسبب من؟ بسبب هذا التردي الواضح امامك. واحنا من سيء الى اسوء، من سيء الى اسوء، ذله ما بعدها ذله. ذوي الاعاقة والاحتياجات الخاصة، وذول عمي لحوا علي هواي، وهاي رسالة لازم اوصلها. ذو الاعاقة والاحتياجات الخاصة هذول عايشين في وسط الذلة، في وسط الهوان، في وسط التعاسة. كيف انت تخيل هذا المعوق اليوم بالعراق، المعاق ايش قد راتبه؟ راتبه 160 الى 150 الف دينار. زين هاي 160 الف 150 الف وين يوديها؟ وين؟ انتم عندكم ضمائر لو لا؟ للبعيد، للمسؤول اقصد، وما استثني لا سني ولا شيعي، كلهم محاسبين ولا كتلة. نعم كلهم لهم وقفه وين؟ يم الله عز وجل، بس طويلة جدا طويلة، لهم وقفه عسيرة جدا. 150 ألف 160 60 ألف دينار. زين هذا وين يخليها؟ بيا حلق؟ المن ينطيها؟